حاجات ليها ليها بس عندي الكمبيوتر اصلا مشكله التصميم بتاعها بس بتاعها كله الخط بتاعها كله ده موجود في اماكن كتير وبتاع يعني مش بتاع حاجه كده مش عارف فين ساعتها مش جاي انا برضو عندي باهي شويه لو كانت عملتها بره مثلا كان ملايين ملايين يعني هنا كده اللي عملوه ده مثلا ما اتكلفتش معاهم 700,000 التكلفه بالحاجات اللي جابوها من بره لا لا هو بيقول انا سمعت انه دخلت حوالي 3 مليون كلفنا حوالي 3 مليون انا شفتها بره كانت 8 وبره كانت هتتكلف 10 حتى جابوا التنكات الاستانلس بتاعتها متقطعه من بره وسحبت هنا جمعت هنا يعني كنت معاهم من الاول انا عمر هم اللي وصلوا هم اللي بيصمموا هم اللي بيشتغلوا على ايه بقى ينفع حاجه على الويب سايت بس على الموضوع